بسم الله الرحمن الرحيم. بهذا الفيديو نتحدث عن كيف نعمل الشاشات النهائية لفيديوهاتنا. أول شيء خلينا نعملها بسرعة. ندخل على قناتنا الاستوديو يوتيوب. دخلنا على استوديو يوتيوب، خليه يفتح لنا. دخلنا على استوديو يوتيوب، ندخل على فيديوهات. دخلنا على فيديوهات. هذا الطريقة اعملوا لي فيديوهاتكم جدا جدا يعني مستفيد. ندخل على القلم هذا، تفاصيل أو التعديل. هذا دخلنا على هذا الفيديو، ماشي. شايفين تحت شاشات النهائية، هذا الشاشات النهائية نضغط عليه ضغطة يفتح لنا هذا النافذة. شايف بآخر الفيديو تظهر 4 أو مثلا 3 فيديوهات أو 4 فيديوهات مع الاشتراك. هناك أنت تحدد مثلا، ما يحتاج التحديد، هذا هو بآخر الثواني من الفيديوهات تطلع. تضغط على شنو؟ العنصر هون أو الزايد من التحت، يعني العنصر فوق هذا يعطيك مثلا. أدخل على فيديوهات اليوتيوب، هو اختار أحدث فيديو تم تحميله، هذا هو يوتيوب حاطه. أنا شو أعمل؟ أدخل على قائمة التشغيل، ماشي. دخلت على قائمة التشغيل، أختار فيديو آخر، ماشي. أختار هذا الفيديو، شوف هذا بالتحت، وأدخل نفس الشيء على فيديوهات اليوتيوب، هو حدد لي فيديو الأفضل مشاهدة، ماشي. وأنا آخر شيء أحدد الاشتراك. الاشتراك، شوف الاشتراك هذا ظهر هون، بس هذا الاشتراك بهذا العلامة العرض المخطط، شوف يطلع مربع أو تعملها مستطيل، ما يفرق أي شيء، أي كيف ما تعمل. أي أحد يضغط على هذا تدخل على قناة ويعمل الاشتراك. خلينا نشوف نعمل الحفظ هون. هذا حفظ معنا. ندخل على نفس الفيديو، ندخل على قناتنا. حاليا نشوف هذا الفيديوهات. أنا عملت أعتقد هذا الفيديو كان، خليني أدخل، خلينا نشوف آخر لحظة من هذا الفيديو، آخر ثواني قدمة. شايف كيف ظهر؟ شايف 3 فيديوهات بآخر الثواني، بآخر الثواني من الفيديو ظهر للمشاهد. عندما يكمل المشاهدة تظهر هذه آخر الثواني تطلع له. وهذا هون في إذا يضغط على هنا هذا يعمل اشتراك، وهذه إذا عجب هذا الفيديو قرأ الوصفة وعجب هذا الفيديو يدخل على فيديو ثاني ويعمل المشاهدة. هذا الطريقة عملوها، هذا طريقة جدا مفيدة، جدا جدا مفيدة لقناتك. يعني حقيقة اعملوا هذه الشاشات النهائية دائما لقنواتكم. إن شاء الله أشوفكم في الفيديوهات القادمة، ولا تنسونا باللايك والاشتراك من فضلكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.